تقريبا في هون 50 اصابه، ونحن هلا عم نعمل ترانسفير عم نعمله من طرابلس على بيروت. الحالات الخطره عم نحاول اللي ثبتوها اللي ما عم بيقدروا يثبتوها عم ننقل على مستشفى الجعيتي ومستشفيات بيروت. بس انا بناشد مستشفيات بيروت ما ترفض حدا هلا بهذا الوقت، لانه الوضع عندنا هون ما بقى ينحمل. مستشفى السلام صار عليه ضغط كتير كبير.